يا جماعة iPhone، سلمك حبيبتي ايلين. ها هو iPhone Pro Max جماعه. شوفوا، بسم الله، ها هو، ما تخافيش. ها جماعه، iPhone Pro Max، ها هو، بقى عندي في فيديوهات. ها هو جماعه، عقوبه ليكم، صحتك، العقوبة للساعة تاعها. يسلمك، الله يفرحك ربي والنبي محمد. حتى الساعة تاعها وسكتي نايليها، طفي الضو. ها شوف، ها تيتيرير، ها هي هضره، هي هضره، هي هضره، وكاش جديد علينا. يا هضره، يا هضره الشيرات، يا هضره، قرا قرا، يا هضره الشيرات، يا هضره، يا هضره الشيرات، يا هضره. ها هو جماعه، طرطقتها كي كنت برا، درت له protecteur، درت لكم des vidéos، دوك نحطهم لكم في تيك توك البنات. طرطقته ومازال ما شعلتهش، غادي بنتي تشعله. هذا هكا جبته بياض، كاين الكحل وكاين ال gris وكاين silver chromé. الابيض، ال silver، الازرق والكحل. وانا جبت الابيض، الله يبيضها عليكم وعليا ان شاء الله في هذا العام وهذا السنة الجديده، تدخل عليكم بالصحة وما تمنيتوا وانا معاكم. الحمد لله، وما تمنيتوا ودخل عليكم ان شاء الله الحاجة غير تاع الخير في الدنيا، ويرزق كل محروم ويشد فيه وليداتي وليدات المسلمين، وان شاء الله يعطينا الصحة وطولة العمر. جبتها ابيض، درت الفال تاع البيوضيه، الله يبيضها عليا وعليكم، قولوا امين. ها هو. جبت iPhone Pro Max، la photo تاعه شابه، باش نبقى ندير لكم les lives parce que راني ندير في قدام هادو اليوم عندي. حتى انا تاعي. وتاع بنتي ها هو ابيض، ها كحلو كحلو. يا درا ليكم بيتي بقطه منا، يا درا يا درا.